معاناة الدموع مع البصل وانت بتقطعه، بتجيب منديل وبتمله بميه وبتحطه قدام البصله وانت بتقطعها، وبكده مش هتدمع وانت بتقطع البصله. الجديده دي احفظ الفيديو ده عشان هينفع. لو شاري حاجه بقى وفيها ميه وخايف الحاجه دي تقع، بتربطه بالطريقه دي. الكيسه دي اول مره اشوف الربط دي بصراحه. بتربطه عادي زي ما احنا بنجيبه، وبنشد الحته دي اهي وبنربطه عليها وبتقلبه، مفيش نقطه ميه هتنزل. وانت بقى بتقطع البطاطس وايدك دي بتتشرح في النهايه، بتجيبي معلقه وبتحطها في نص وبتقطعيها، هتتقطع معاكي بكل سهوله اكتر من الاول بكتير. والحته الاخيره ديت مش مشكله، وقطعتها بالسكين عادي. اظن كلنا اتعلمنا الحركه ديت. المعلومه ديت اول مره اعرفها، اللي انت بتجيب الحته بتاعت ازازه الزيت وبتقلبها وبتاخد المقدار اللي انت عايزه بالملي من غير ما توقع نقطه زيت اساسا بره. الناس بقى اللي بتحب تخزن الحاجه من غير ما تبوظ، بتجيب الجمبري وبتحطه في الازازه وبتملى الازازه على الاخر وبتحطه في الفريزر، ممكن يقعد سنه كامله من غير ما يجراله اي حاجه. الرز ومعاناه الرز عشان ما يسوسش لو انت هتخزنه لمده كبيره، بتجيب كام واحده من ينسون اللي هو النجمه، وبتجيب شويه جنزبيل، وتجيب كيس بس قابل للتهويه وبتحطه في وسط الرز، هتنساه مش هيسوس لمده كبيره جدا. المعلومه دي ناس كتير ما تعرفهاش. لو الاكل انت اكتشفت ان هو حادق جدا، فبتجيب بطاطايه وبتحطها، البطاطسايه بتشرب ده اللي موجود في الاكل. المعلومه التانيه دي بقى ناس كتير برضو ما تعرفهاش، بتجيب التلج وبتحطه على وش الطبق. لو الاكل مليان زيت، الزيت هيطلع زي ما انتم شايفين كده في الفيديو. ومكعبات التلج دي مش معموله للعصير بس، لان احيانا بيبقى السجاد متني زي ما انتم شايفين كده، فبنحطه على طرف السجاد والسجاد بيتفرد بكل سهوله. من ضمن الحاجات اللي ناس كتير ما تعرفهاش، اللي انت بتسلق البيض ممكن تحط معاه ليمونه، هتلاقيه بيتقشر معاك بكل سهوله، واحيانا خل. دي بقى مفيده وخصوصا الناس اللي في الغربه وفي بيوت الشباب. بتجيب الكيس الكبير ده وتحطه على المروحه لو هي مروحه واحده، وعيش مع التكييف يا برنس زي ما انت شايف كده. خلاص ما عادش في تكوير بالايد، هتجيب اي ازازه ما انتش عايزها وتجيب بوز الازازه وتنزلها في اللحمه المفرومه، هيطلع معاك التكويره زي ما انت عايز بالظبط. احيانا الدش بيقعد يسقط ميه واحنا في دماغنا ان هو يكون مكسور ولازم يتغير، بس الحقيقه اللي هو فيه خرطوم جوه بيبقى مخروم، فانت بتقص الحته اللي هي المخرومه دي وبترجعه وبتقفل عليه الصاموله تاني وبيرجع اكنه جديد. معاناه بيبان الاوضه. انت عامه طبعا مش هيبقى في باب الشارع، لان باب الشارع مش هينفع معاك الكلام دوت، لازم طبله تكون ايه 100 100. انت عامه بتجيب المفك وبتطلع اللسان كده وباب الاوضه بيرجع زي الفل. المعلومه دي بقى في ناس تعرفها وفي بعض الناس ما تعرفهاش. لو الحنفيه بتسقط بالشكل ده، بيبقى العيب من حاجتين، انت بتفك الحنفيه واحيانا بتبقى الصاموله اللي جوه مهويه، فبتجيب مفتاح وبتربطه. وفي طريقه تانية، احيانا بيبقى القلسيه اللي جوه بيبقى اتاكل، فانت بتجيب اللي هو التeflon بتاع السباكين ده وبتطلع القلسيه بشكل واحده واحده كده، وبتلف مكان القلسيه، بتلف اللي هو التeflon، وبعد كده ترجع القلسيات تاني وبترجع الحنفيه زي ما كانت وتربط بالمسمار، هترجع اكنها جديده من غير ما تحتاج لاي سباك. غطا القعده بقى احيانا بيقعد يعمل كده واحنا ما بنبقاش عارفين، مفكرين هو اتقطم من حته معينه، اتاري اساسا المسامير اللي رابطه الغطا بتاع القعده من جوه بتبقى مفكوكه. المعلومه دي بقى جديده في ناس كتير ما تعرفهاش. احيانا لو انت في الباب بتاع الثلاجه مفارق، فانت بتجيب الاستشوار وبتسخن على باب الثلاجه، بيرجع يتلزق اكنها لسه جايه جديده حالا. حيل بسيطه وافكار بسيطه ناس تعرفها وناس ما تعرفهاش، بس احيانا احنا بيروح في بالنا الكلام ده. احفظ الفيديو عشان الفيديو ده هينفع.